السلام عليكم أعزائي المشاهدين على قناة كويزين دي زد. اليوم جبت لكم وصفة سريعة اقتصادية وبنينة عبارة عن تحلية بالبرتقال ديسير ألورانج. نبداو بالمقادير. عندنا هي عبارة عن تحلية بزوج طبقات دو كوش. الطبقة الأولى بروميير كوش عندنا زوج مغارف سكر عادي، دو كويير à soupe de sucre cristallisé، وعندنا مغرفة وحدة تاع نشا مايزينا، une cuillère à soupe de مايزينا، وعندنا كاس حليب un verre de lait، عندنا 2 paquets de sucre vanille، زوج كيس تاع سكر فانيليا. نبداو بالطبقة الأولى la première couche، نديروها في كاسرونة dans une casserole، نزيدو لها زوج مغارف تاع سكر عادي 2 cuillères à soupe de sucre cristallisé، نزيدو لها مغرف تاع نشا لا مايزينا 1 cuillère à soupe de مايزينا، نزيدو لها زوج باكيات تاع سكر فاني 2 paquets de sucre vanille. Voilà. نحركوهم مليح ونديروهم فوق النار. فوالا نديروهم فوق النار تكون هاديه، نخلطوهم مليح حتى تعقد لنا، تحسوها تجي عاقده كما راكم تشوفوا. هاي بدات تعقد لي، كما راكم تشوفوا هاي اللي كعقدت لي. تعقد نجبدو هادوما يتباعوا في الاسواق، سي دي فيرينون بلاستيك ولا دي جوتابل كيما حبيتو. كاين تاني تاع الزاج كيفاش يسموه. نبداو نفرغوهم. التحليه تقدروا ديروها ل5 اشخاص 5 بيرسون ولا 6، تقدروا تضاعفوا تاني الكميه كيما حبيتو. هايليك نفرغوهم. هادي بور لا بروميير كوش الطبقه الاولى، نعمروهمش بزاف خاطرش راح نديرو لا دوزيام كوش. فوالا هاوليك كيفاش غير النص. بيد ما نديرو لا دوزيام كوش نديروهم في الفريجيدير يبردونا شويه، واحد 4 ساعه ونكملو. بالنسبه لا دوزيام كوش الطبقه الثانيه عندنا ان فير دو جو دورانج، كأس تاع عصير البرتقال قيس 2 حبات نعصروهم. عندنا une cuillère à soupe de مايزينا، ملعقة كبيرة تاع مايزينا نشا، وعندنا ملعقة كبيرة تاع سكر عادي une cuillère à soupe de sucre cristallisé. نخلطو كل شيء في كاسرولة تاني dans une casserole. نديرو الجو دورانج، نزيدولو مغرفة تاع نشا une cuillère à soupe de مايزينا، نزيدولو ملعقة كبيرة تاع سكر عادي كريستاليزي سكر كريستاليزي، نخلطوهم مليح ونديروهم فوق النار هاديه ونحركوها حتى تعقد لنا تاني. كما راكم تشوفوا كما قلت لكم بعد التحريك المتواصل شوفوا كيفاش عقدت. كما راكم تشوفوا هادو ما خليتهم يبردوا حوالي 4 ساعة ونجبدوهم للفريجيدير ونديرو ديريكتومون لا دوزيام كوش.
من الفوق ديريكتومون، ديروها ونعاودو ندخلوها الفريجيدار. كما قلت لكم هاد الوصفه ل5 اشخاص ولا 6، تقدروا تضاعفوا المقادير كومسي. تقدروا تعوضوا لورانج بالسيترون، البرتقال بالقارص. فوالا نفس الكيفيه نفس المقادير ونعوضوا. كما راكم تشوفوا بعد ما عمرناهم نديروهم في الثلاجه حتى يبردوا، ومن بعد يبقى عليكم تزيين. تقدروا ديروا لها شونتي من الفوق ولا ديروا لها تشينا مربعات دي بتي كاري دي بتي دي، ويبقى عليكم تزيين. هيا ليك اعزائي المشاهدين الشكل النهائي. انا زينت بلا كريم شونتيي، درت عليهم بشور البرتقال. اللي ما عندهاش لا كريم شونتيي نمد لكم لاستوس، جبدوا اون بواط تاع فرماج امير وديروا لها تزيدوا لها 2 مغارف سكر غلاسي وتخلطوهم بالباطور وتزينوه بهم.